الناس بقى اللي بتحب المانجا وبتحب الحلا الناعم الكريمي اللي بيدوب في البق. انا النهارده كده جايه لكم بوصفه زي ما انتوا شايفين كده قدامكم، تحفه وسهله جدا وما بتاخدش وقت خالص في عمايلها، ومكوناتها اقتصاديه ومن البيت. النهارده بقى كده يعني في 5 دقايق هتعملي احلى حلا تقدري تاكليه في حياتك كلها. والله تحفة يا جماعة، لازم تجربوه. لو انتوا جربتوه مرة هتأدمنوه، يعني هتعملوه كل شوية والولاد هيطلبوا كل شوية. شايفين بس كده يعني بيدوب مش محتاج ان هو كده ان انا اتكلم عنه. مجرد كمان ان انا يعني ايه دخلته في التلاجة شوية، مسك كده علشان بس الطبقات تمسك مع بعضها. انا ما استنيتش عليه يعني ساعة كده وكان كله على بعضه خلصان. فالنهارده بإذن الله هنعمل النوع ده من الحلا. مش هياخد وقت خالص وبمكونات سهلة واقتصادية. كل اللي احنا محتاجينه كده شوية كريم شانتيه ولبن، وكمان محتاجين مانجا وشوية بسكوت كده علشان نقدر نحطه كقاعدة كده للجمال ده كله. ولو مفيش بسكوت تقدروا تحطوا كيك، لو عندكم حتى شوية كيك كده بايتين او بقالهم كام يوم ما تاكلوش، طلعيه ويعني ايه وفتفتيه كده وحطيه فيها، هيبقى تحفة وجميل. يعني الفكرة بتاعت الحلقة بتاعت النهاردة دي تعتبر يعني ممكن تاخديها كمان إعادة تدوير من أي حاجة عندك. يعني ما تقفيش، بصي تحفة ويجنن ولازم تجربيه. طبعا الفيديو الجاي إن شاء الله نزل لكم الوصفة كاملة، ما تنسوش اللايك والشير.